بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، النهارده إن شاء الله هنتكلم في موضوع مهم جدا، وهو إزاي إن شاء الله يعني نسجل في مكتب توظيف. ده مكتب توظيف تبع يعني دولة كندا، وبتقدر بعد كده تكمل بياناتك وبترفع السي في وبتضيف البيانات بتاعتك اللازمة علشان يقدروا بعد كده يتواصلوا معاك إذا يعني تناسب السي في بتاعك أو البيانات بتاعتك معاهم. فحبيت بس يعني إيه أشرح لكم حاجة زي كده، وفي نفس الوقت الناس تستفيد. و يا ريت يا جماعة ما تنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب وكومنت لو احتجتوا اي حاجه. شكرا ليكم على دعمكم وعلى يعني اللايكات والحاجات ديت. الحاجات دي كلها بتخلينا نقدر ننزل حاجات احسن واحسن وحاجات مختلفه. طبعا ان شاء الله عشان بس ما اطولش عليكم، طبعا ان شاء الله هتلاقوا اللينك اسفل الفيديو. هنا زي ما انتم شايفين هنا لو انت شركه هنا بتضغط على شركه، او فرد بتضغط طبعا على فرد. بس عامه انا هديك الطلب على طول، اللينك على طول مره واحده. هنا زي ما انتم شايفين هنا يا جماعه بيقول لك لازم تقلبوها اللغه، عامه تبقى لغه الفرنسي وبعد كده انت بتغيرها لغه انجليش او عربي. هنا بيقول لك هذا النموذج مخصص لشركات موجوده في كندا. هل انت شركه مسجله في كندا؟ طبعا انت مش شركه، انت يعتبر فرد. لو انت شركه هتعمل يس، هيظهر لك اسم الشركه وموقع الشركه، يعني معلومات عن الشركه. لو انت مش من ضمن او انت فرد عادي، بتيجي هنا تضغط على التقديم وبيحولك للصفحه ديت زي ما انت شايف. طب تمام، هنا انت بتقدر تحدد عنوانك، تمام، او بتحدد الصيغه بتاعتك. هنا العنوان طبعا بتغير اللغه العربيه احسن عشان الكلام يبقى واضح بالنسبه لك. هنا بتقدر يعني تكتب اسمك باللغه الانجليش، تمام. الحاجات اللي هي بتبقى جنبها احمر دي بتبقى لازم يكون هي ريكوايرد، مطلوبه. هنا العمر انت بتحدده، الجنسيه كمان، البريد الالكتروني. هنا كمان في الهاتف وفي التعليم، مستوى التعليم بتاعك. تقدر تحدد هل تريد اضافه تدريب اخر، يعني انت لو عايز تضيف انت اتدربت في ايه، او الكورسات عامه انت ضفتها في ايه. بتيجي كمان على حاجه اسمها تجارب مهنيه. التجارب المهنيه ديت اذا كانت المهنه المدرجه لا تطابق مع مؤهلاتك وخبراتك في العمل، فاختار مهنه اخرى في نهايه القائمه. هنا بتختار المهن كلها، في هنا مساعدين اداريين، طبيين، في هنا تنفيذيين، اللي هو يعتبر يعني البيانات بتبقى كلها موجوده. عملاء يا جماعه زي ما انتم شايفين. ويعني بصراحه مهن كتير جدا جدا جدا، تمام. هنا في سوبرفايزر مشرفين، في هنا تكنيكال، في هنا اخصائيين، في مهن اخرى لو هي مش موجوده تقدر تضغط على حاجه اسمها مهن اخرى. وبتيجي انا بتحدد السنين الخبره بتاعتك. هل تريد اضافه خبره مهنيه اخرى؟ لو انت عايز اضافه مهنيه اخرى بتضيف عادي، الموضوع سهل جدا. ترفع السي في بتاعك عن طريق هنا السيره الذاتيه. بتيجي عند حاجه اسمها يعتبر يعني بيحدد لك، بيشوفك انت اللغه بتاعتك الفرنسيه المستوى بتاعك قد ايه، او المستوى بتاعك تشتغل فيه كويس في الفهم وفي القراءه وفي الكتابه وفي الشفوي، تمام. بتيجي هنا في المعرفة اللغوية برضو للغة الإنجليزية. هنا بتشوف برضو الفهم الشفوي، طريق الفن، الإنتاج الكتابي. وفي الآخر أنت بتضيف رسالة، أو عامة لو مش حابب تضيف رسالة أنت بتضغط خلاص على سياسة الخصوصية وارسل. بعد كده هم بيتواصلوا معاك، وبعد كده يعني لو تناسب المهن معاك، هو بيقدر يتواصل معاك ويبعت لك على الميل اللي انت بعته، او عن طريق البريد الالكتروني اللي انت ادخلته داخل السي في، في تاكيد عنوان بريد الكتروني. يعني انت بتضيف البيانات بتاعتك، تمام. فهنا يعني هنا بيقول لك انت لو عايز تقديم طلب، ابدا اول حاجه نموذج عمال شبكه، عشان تبقى تكون جزء من شبكه العمال الاجانب لدينا. ده يعتبر زي مكتب توظيف كده يا جماعه. هنا بيقول لك عندما نجد لك وظيفه تتناسب مع مؤهلاتك وخبراتك العمليه، سنتصل بك لشرح شروط التوظيف والخطوات التاليه. عندما يبلي كل شيء توقعاتك نبدا عمليه الهجره. خلاص يعني الموضوع بيتفق معاك، وبعد كده بيبعتوا لك خلاص يعني بتبقى عندهم، والموضوع بيبقى ماشي بشكل مبسط خالص. انا حبيت بس يا جماعه اوضح لكم حاجه زي كده، وان شاء الله باذن الله يا رب تستفيدوا من الشرح ده. شكرا والسلام عليكم.